औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल-वहदतुर्राबिअता अशरा 14th यूनिट अल-हज्ज वल उम्रा हज एंड उम्रा अद-दर्सुल खामिस वल इशरून बअदल मिया 125th lesson Al-Qira'a reading At-Tadribul Awwal first exercise Iqra'il fikrata read the paragraph Summa ajib anil asila then answer the questions. Okay, anybody read this? غادر سعيد بلده للعمرة بلده ووص بلده للعمرة ووصل إلى الميقات في الصباح. لبس ثوب الإحرام لبى ولبى بالعمرة، ثم ذهب إلى مكة المكرمة. وصل سعيد إلى مكة بعد العصر. شعر سعيد بالسرور في المسجد الحرام. صاف سعيد حول كعبة 7 أشواط، ثم سعى بين الصفا والمروة. سعى بين الصفا والمروة وحلق رأسه. Next student answer these questions. لماذا غادر سعيد غادر سعيد للعمرة بلده بلده بس سعيدة بلده للعمرة. Next. متى وصل إلى الميقات. ووصل إلى الميقات في الصباح. Don't use wa in the answer, just say wasala. وصل. ماذا لبس في الميقات؟ لبس ثوب الإحرام. ماذا فعل في الميقات؟ ثم ذهب بالعمرة. لبى بالعمرة. لبى بالعمرة. ولبى بالعمرة. إلى أين متى وصل سعيد إلى مكة؟ وصلته في وصل سعيد إلى مكة بعد العصر. متى وصل بعد بما عشر سعيد في المسجد الحرام. شعر سعيد بالسرور في المسجد الحرام. كم شوطا طاف سعيد حول الكعبة؟ حول الكعبة 7 أشواط. طاف حول الكعبة. صاف حول الكعبة 7 أشواط. Repeat whatever you hear. الوحدة الرابعة عشرة. الوحدة الرابعة عشرة. أوكي. الحج والعمرة. الحج والعمرة. الدرس 25 بعد 100. الدرس الخامس. I'm very bad in numbers معلم. والعشرون والعشرون بعد 100. بعد 100. القراءة والكتابة. القراءة والكتابة. أولا القراءة. أولا القراءة. التدريب الأول. التدريب الأول. اقرأ الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. اقرأ الفقرة ثم أجب عن الأسئلة.
غادر سعيد بلده للعمرة. غادر سعيد بلده للعمرة. ووصل إلى الميقات في الصباح. ووصل إلى الميقات في الصباح. لبس ثوب الإحرام ولبى بالعمرة. لبس ثوب الإحرام ولبى بالعمرة. ثم ذهب إلى مكة المكرمة. ثم ذهب إلى مكة المكرمة. وصل سعيد إلى مكة بعد العصر. وصل سعيد إلى مكة بعد العصر. شعر سعيد بالسرور في المسجد الحرام. شعر سعيد بالسرور في المسجد الحرام. طاف سعيد حول الكعبة 7 أشواط. طاف سعيد حول الكعبة 7 أشواط. ثم سعى بين الصفا والمروة. ثم سعى بين الصفا والمروة. وحلق رأسه. وحلق رأسه. وحلق Now رأسه read means this what, one. Malwa? Halaka ra'sahu. He shaved his head. shaved. رأس means head. وحلق shave. Read this one. Next student. طاف أحمد حول الكعبة 7 أشواط. صلى ركعتين خلف مقام إبراهيم. ثم سعى بين الصفا والمروة 7 أشواط. ثم حلق رأسه وذهب إلى الفندق وخلع ثوب الإحرام بعد العمرة. سافر أحمد إلى بلده بعد عام. سيحضر أحمد مع أسرته للحج والعمرة إن شاء الله. Next student. ماذا فعل أحمد بعد الطواف؟ فعل أحمد بعد الطواف حول الكعبة. صلي ركعتين. صلي ركعتين خلف المقام إبراهيم. The answer is Salah Rakataini صلى Khalfa Maqam Ibrahim. ركعتين خلف مقام إبراهيم. أين صلي بعد الطواف؟ Salah. هذا صلى. أين صلى بعد الطواف؟ بعد الطواف صلى ركعتين right معلم خلف المقام إبراهيم. Aina, where? So the answer Where? is Salfa Khalfa Maqam Ibrahim. He prayed behind the Maqam Ibrahim. ثم سعى. ماذا فعل بين الصفا والمروة؟ ماذا فعل؟ سعى بين الصفا والمروة. 7 أشواط. No. Sa Baina Safa wal Marwa. Correct. Yes. ماذا فعل بعد السعي؟ ثم خلق رأس. فعل بعد السعي خلق رأسه. So the answer is Khalaqa رأسه. ماذا فعل بين الخلق؟ بعد الحلق. بعد الحلق وذهب إلى فندق. Don't use wa in the answer. Just say Zahaba ila. ذهب إلى الفندق. أين خلق ثوب
إحرام. أين خلع ثوب الإحرام وخلع خلع ثوب الإحرام بعد العمرة. The answer is خلع ثوب الإحرام في الفندق. أين mean where. في Where الفندق. did he took off ihram clothes. خلع في في الفندق. الفندق. خلع في الفندق. كم شوطة طاف حول الكعبين؟ طاف 7 مرات. طاف حول الكعبة 7 أشواط. 7 أشواط. متى سيحضر للحج؟ سيحضر أحمد مع أسرتي للحج والعمرة إن شاء الله. متى سيحضر للحج. When will he come for Hajj. بعد عام بعد يعني. عام. سيحضر بعد بعد عام. العام. أوكي. Next student. نعم. التدريب الثاني. التدريب الثاني. اقرأ الفقرة. اقرأ الفقرة. الفكرة. اقرأ الفقرة. ثم أجب عن الأسئلة. ثم أجب عن الأسئلة. طاف أحمد حول الكعبة 7 أشواط. طاف أحمد حول الكعبة 7 الأشواط. 7 أشواط. صلى ركعتين خلف مقام إبراهيم. صلى ركعتين خلف مقام إبراهيم. ثم سعى بين الصفا والمروة 7 أشواط. ثم سعى بين الصفا والمروة 7 أشواط. ثم حلق رأسه. ثم حلق رأسه. وذهب إلى الفندق. وذهب إلى الفندق. وخلع ثوب الإحرام. وخلع ثوب الإحرام. بعد العمرة سافر أحمد إلى بلده. بعد العمرة سافر أحمد إلى بلده. بعد عام سيحضر بعد عام أحمد مع أسرته للحج والعمرة. بعد عام سيحضر أحمد مع أسرتي للحج والعمرة إن شاء الله. إن شاء الله. Next student. سل بين العبارة والحوار المناسب. Join the phrase and the appropriate dialogue. Read the first one. صالح قادم من تركيا ليقضي عطلة رمضان في مكة. سيقيم في فندق قريب من المسجد الحرام. Which dialogue? با. أين تقضي عطلة رمضان؟ عامر أستاذ في جامعة أم القرى. يقضي عامر مع الأسرة والأهل والأصدقاء أيام العيد في المدينة المنورة أو مكة. دال. ماذا فعل والدك في مكة؟ No. No, مكة. Sorry. This is for 3. جيم. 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 أين تقضي عطلتي في الأسرة؟ Teacher. أسرة.
مدينة مكة. أبي ذهب إلى مكة وطاف. ماذا فعل والدك في مكة؟ دال. أذهب إلى عرفة بعد شروق الشمس. متى تذهب إلى العرفة؟ ألف. تدريب الرابع. اقرأ الفكرة. read the paragraph ثم أجب بالنعم أو بالله. Then answer with yes or no. Next student. صالح يقضي عطلة رمضان في مكة ومدينة. في مكة والمدينة وفي مكة والمدينة. في مكة يسكن في فندق قريب من المسجد الحرام. يذهب صالح مع أسرته إلى المسجد قبل صلاة العصر ويصلي يصلي المغرب والعشاء. صالح يتناول الفطور في مسجده ولا يأكل كثيرا. يتناول التمر والماء والقهوة. في المدينة يقيم صالح في شقة بعيد عن المسجد. مسجد النبوي بعيدة عن المسجد النبوي. مسجد النبوي. ويذهب مع أسرتي إلى مسجد النبوي قبل صلاة المغرب ويبقي إلى صلاة العشاء ويصلي عشاء ثم يذهب إلى الشقة بالحافلة. يقضي صالح يوم العيد الأول في المدينة ويوم الثاني في مكة. Next student. Is there anybody or You read. صالح يقضي عطلة الحج في مكة ومدينة. صالح يقضي يس نعم عطلة رمضان في رمضان. الحج. رمضان لا لا. الحج ما في الحج. رمضان. يسكن صالح في مكة في شقة فندق قريب من مسجد الحرام. يسكن صالح في مكة في شقة. نعم. يسكن صالح في مكة في شقة. في مكة يسكن في فندق ليس شقة. في لا. فندق. أوكي شقة هنا. أوكي. بعدين يسكن في المدينة في فندق. لا. يذهب إلى المسجد الحرام قبل صلاة العصر. يذهب إلى مسجد الحرام قبل صلاة العصر. نعم. يذهب إلى المسجد النبوي قبل صلاة العصر. لا. مسجد النبوي. يتناول في فطور تمر وحليب. لا. يتناول فطور تمر وقهوة مع تمر مع والقهوة. يذهب صالح إلى شقته بالحافلة. نعم. يسكن في شقة قريبة من المسجد النبوي. قريب. نعم. لا بعيدة شقة. بعيد. بعيدة أوكي بعيدة عن المسجد النبوي. بعيد فار.
يقضي صالح يوم العيد في المدينة. يوم العيد في المدينة، نعم. صالح يوم العيد أول في المدينة. يقضي يوم الثاني في المدينة. يوم الثاني في مكة. لا. لا. Next student. التدريب الرابع. التدريب الرابع. اقرأ الفقرة اقرأ الفقرة. يا الفقرة. اقرأ الفقرة ثم أجب بنعم أو لا. ثم أجب بنعم أو بلا. صالح يقضي عطلة رمضان في مكة والمدينة. صالح يقضي عطلة رمضان في مكة والمدينة. في مكة يسكن في فندق قريب من المسجد الحرام. في مكة يسكن في فندق قريب من المسجد الحرام. يذهب صالح مع أسرته إلى المسجد قبل صلاة العصر. يذهب صالح مع أسرته إلى المسجد قبل صلاة العصر. ويصلي المغرب والعشاء. ويصلي المغرب والعشاء. صالح يتناول الفطور في المسجد. صالح يتناول الفطور في المسجد. لا يأكل كثيرا. لا يأكل كثيرا. يتناول التمر والماء والقهوة. يتناول التمر والماء والقهوة. في المدينة يقيم صالح في شقة بعيدة عن المسجد النبوي. في المدينة يقيم صالح في شقة بعيدة عن المسجد النبوي. ويذهب مع أسرته إلى المسجد النبوي قبل صلاة المغرب. ويذهب مع أسرتي إلى المسجد النبوي قبل صلاة المغرب. ويبقى إلى صلاة العشاء. ويبقى إلى صلاة العشاء. ويصلي العشاء. ويصلي العشاء. ثم يذهب إلى الشقة بالحافلة. ثم يذهب إلى الشقة بالحافلة. يقضي صالح يوم العيد الأول في المدينة. يقضي صالح يوم العيد الأول في المدينة. واليوم الثاني في مكة. واليوم الثاني في مكة. Next student. ماذا لديك؟ ماذا لديك؟ What do you have? ماذا لديك؟
لدي شطيرة. لدي شطيرة. I have sandwich. I have a sandwich. What do you have? ماذا لديك؟ ماذا لديك؟ I have لدي شطيرة. لدي شطيرة. لدي قلم. لدي قلم. I have pen. لدي شطيرة. لديها شطيرة. I have a sandwich. لدي شطيرة. I have a pen. لدي قلم. لدي قلم. نحن معلمان. نحن معلمان. We are teachers. ماذا لديك؟ What do you have? ماذا لديك؟ نحن معلمان. نحن معلمان. لدي شطيرة. I have sandwich. لدي شطيرة. ماذا يفعل الطبيب؟ يفعل طبيب. What is doctor doing? ماذا يفعل لدي طبيب؟ قلم. I have a pen. لديها قلم. لدي قلم. ماذا يفعل الطبيب؟ ماذا يفعل طبيب؟ What ماذا يفعل doctor الطبيب؟ doing? ماذا لديك؟ ماذا لديك؟ What ماذا do لديك؟ what do you ماذا have? لديك؟ ماذا لديك؟ What do you have? نحن معلمان. We are teachers. نحن معلمان. ماذا لديك؟ What do you have? ماذا لديك؟ ماذا يفعل الطبيب؟ ماذا يفعل طبيب؟ What is doctor doing? ماذا What is يفعل the doctor الطبيب؟ doing? لدي قلم. I have a pen. لدي قلم. لدي قلم. ماذا يفعل طبيب؟ What is the doctor doing? ماذا يفعل الطبيب؟ نحن معلمان. We are teachers. نحن معلمان. نحن معلمان. Next student. نعم. أنا امرأة. المرأة تأكل. الكلب كبير. أنا امرأة. أنا امرأة. أنا امرأة. التفاح خضراء. التفاح أخضر. Wrong answer. التفاحة خضراء. التفاحة خضراء. الولد ليس له حليب. لديه. الولد ليس لديه حليب. السيارة خضراء. السيارة خضراء. الراشدون يجرون. الراشدون يطبخون. هو يشرب. هما يقرآن. الأرز أبيض. الأرز أبيض. الأرز أبيض. السماء زرقاء. السماء زرقاء. المرأة تقود سيارة. من أين أنتما؟ هو يشتري ملابس. المرأة يقوم سيارة. المرأة تقود سيارة. المرأة تقود سيارة. تقود سيارة. أنا رجل. أنا رجل. Next student.
The girl is eating bread. البنت تأكل. هو يأكل أرزا. هو يأكل أرزا. أرزا. It is a blue. هي زرقاء وخضراء. الحليب أبيض. الحليب أبيض. السيارة سوداء. السيارة سوداء. سمكة. سمكة. grass. الرجل. العشب أخضر. عشب. They are both have. لديهما جواد. لديهما. البنت البنت لا تقود. البنت لا تقود. الرجل يقود. الرجل يقود. الرجل يقود. بنات لديهن دراجات. كلبان. The boy. الولد يشرب حليبا. كتب. الدراجة خضراء. الدراجة خضراء. children. الطفلان يكتبون. هل هو ناعم؟ هل هو نائم؟ هل هو ناعم. السمكة حمراء. السمكة حمراء. هم يمشون. هم they have. لديهما. لا هما. The eggs are blue. البيضة أزرق. البيض أزرق. هي سوداء. هي سوداء. It is white. هي بيضة. هي بيضاء. هي بيضاء. They are both white. هما أبيضان. they are أبيضان. The woman is drinking. المرأة تشرب. المرأة تشرب. The picture. السمكة حمراء. الأسماك حمراء. أسماك. Okay. The two boys are. الولدان يسبحان. Next student. الطبيب يكتب. الطبيب يكتب. The doctor is writing. ماذا يفعل الشرطي؟ ماذا يفعل الشرطي؟ What is the police officer doing? The doctor is writing. الطبيب يكتب. الطبيب يكتب. ماذا يفعل الشرطي؟